النهارده بس تفتكر كده عم فيش شغل صح؟ لا والله انا مش عارف اشوف البرنامج لا والله لسه هدخل المحاضره بتاعتك اوكي؟ ماشي يعني خلصت من نص ساعة. طب انت عايز تسمع ايه؟ اكتب اللي هو مخلص من هنا النهارده وبكره نقول لك. طب قول لي عندك ايه طيب؟ قول لي الشباب تقول لي اه. مش هشتغل شوية مش هشتغل. حبيبي. بعد اجازه توقع ان في شغل. بعد اجازه؟ اه. يبقى بقى شغل متراكم بقى على بعض. معلم كده من